اليوم راهي سخانه بزاف، قلت ندير لهم les corniflakes يبردوا بهم شوية. هيا décidé ندير لهم هادو les glaces بال chocolat، ما بقى منهم والو. بالسيف صورت هادو الزوج حبات، جاو روعه ولازم تجربوهم، بزاف ساهلين والفكرة تاعهم هايلة. حطيت كاس ونص crème chantilly مع كاس حليب ونص كاس حليب مكثف محلى، زوز ملاعق كاكاو وشوية vanille. طلعتهم مليح بال batteur ولازم يكونوا خفاف مش تقال. من جهة جبت هادم les poches مع ال pistolet pâtissier بذوق الكراميل، بزاف بنين ويليق مع les glaces. هادو les cornets ما يجوش بال gaufrette، يجيو بالشوكولا. في كل poche نحط شوية شوكولا في ماء يغلي يذوب ليه كل poche نمشيو فيه شوكولا كيما هكا. من بعد نجيبو la crème اللي طلعناها ونعمرو بها les poches تاعنا، وزيد فوقهم شوية pépites chocolat وحطيتهم الفوق. نحطوهم يباتوا ليلة كاملة في المجمد. وهكذا les cornets تاعي واجدين، وندمت كيما درت كمية كبيرة، جاو بنه كبيرة وطاروا بهم. لازم تجربوهم وعطيوني رايكم. سلام.